ودابا هاد المغاربة راك تقابلهم ولا تتحمق بالله. ماشينا فين كملنا كاس افريقيا، مازال تما حيدنا هاد الغبينه، هاد الشمته ديال هاد كاس افريقيا، حتى لقيناهم اسيدي كيدشنوا الملعب ديال الهوكي. وشنو المغرب اسيدي قال لك لعبه مع فرنسا في الافتتاح ديال ملعب الهوكي. وقتاش كان عندنا هاد الهوكي؟ وقتاش لعبناه؟ ومنين جبتوا هاد اللعيبيه؟ وفي بطوله كانوا كيلعبوا؟ اهم حاجة هي اننا ربحنا ب 4-0، ربحنا فرنسا ب 4-0 اسيدي. العجب، والله العظيم الا العجب بالله. ولكن دابا كاينه واحد القضيه، دابا حنا شفنا هاد الهوكي وها هو عندنا سيدي ملعب ديال الهوكي، مثلا بغينا نلعبوا هاد الهوكي حتى حنا نتعلموا له، فين غنتعلموا؟ فين غنمشيو؟ طلعوا الافران زلقوا ولا ياك ما وقيله حتى هي رياضة ديال الناس الاغنياء بحال الجولف، تبغي تشري هذاك العصيه باش تضرب يقول لك 3 المليون. عرفت شنو دير اخويا؟ بالناقص ما خاصناش، خلينا غير مع كره جليده كنجريو ب 10 دراهم كنلعبوا بها قصاري حنا والدراري في الدرب. تبارك الله، الله يجعل البركه، الله يخلف. شوف اخويا، كاع الرياضات اللي فيهم العصي ما عندنا ما نديرو بهم. نوض لا قدر الله شي واحد يتغانم مع شي واحد ينوض يضربو بعصيه يطيحو تما ينزقوه كاملين غادي للبحث. لا خويا، لا بلاش، صافي اسمح لي، الله يرحم والديك.